اقوى اعلام موجود بالمنطقة هو الاعلام العراقي. خلينا نحكي واقع. اي اعلام؟ الاعلام العراقي. الاعلام على اي العراقي. اساس صنفت الاعلام؟ هسه انا اقول لك، هسه انطيك مبررات. لان يضربون في 60. اي صح، انا وياك. الدليل انه في كل مكان يصير، حتى الاتحاد الاسيوي، اتحاد الفيفا، روح اسالهم ايش قد مواقع سدوا من وراء الاعلام العراقي. جماهيره، من الاعلام العراقي من يشد حمله، حمله صعبة. صراحة صعبة ابو محمد، صعبة جدا. والدليل انتم تتذكرون حتى موضوع الحكم، يعني من صارت وياه وغيره وغيره واتحاد. فاحنا اعلامنا قوي. اختلف الاعلام العراقي عن قبل. قبل كان عندنا ممكن بعض القنوات، الان لا، الان في كل مكان قناة وفي كل مكان موقع، وفي كل موقع عنده 20 page. صار كلش قوي صراحة. هسه انا اقول لك في اي مجال هسه يصير موضوع كلام او تحدي وهذا، تعال شوف اللي يصير.